شوفوا معايا هاد السيد هذا كيدخل المارشيات وكيستهدف الناس اللي كيشوفهم مساكن ما فحالهمش. كي كتشوفوا معايا هاد السيدة هادي، هي مسكينه هزت التقديه ديالها، جا دوز la carte ديالو، خلص لها داكشي اللي عندها. شوف مسكينه الضحكة كيفاش، الابتسامة والفرحه اللي فيها هي. اما الفرحة صاحبنا ما يعلمها غير اللي كيدير بحال داك العمل، الفرحة ديالو غتكون كبيرة. لان الخير فاش كدير الخير كتحس بواحد الفرحة ما كاينش اللي ما كتوصفش. شوف عاوتاني هنا هو جا خلص لهاد السيد، هاد السيد مسكين ما ردش البال كاع، ما عرف والو. هو بدا تيقلب، عطاها الفلوس، خاصو شي صريف، بدا كيقلب على الصرف اللي عنده باش يكمل. جا هو خلص له داك الشيء، هي قالت له هاكا فلوسك صافي راه خلص لك السيد. ما عرف شكون اللي خلص له ولا شكون اللي سميتو، صافي السيد خلصها ومشى بحالاتو. مسكين بدا ضهشر ما عرف والو. كتشوفوا السيد معايا والو، مسكين ما عرفش باش تبدا. دير الخير اخويا ونساه. السلام عليكم.